السلام عليكم بنات، السلام عليكم حباب ديالي، عائلتي فيما كانت. كيف نتوما؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو، فيديو اليوم ديال الكاساباراطا. انتم غتشوفوا شنو شرينا من الكاساباراطا. عجبتني هاد اريال، الصراحة مزيونه وما سولتش فيها، الصراحة عجبتني ولكن ما سولتش فيها اذا تعمل فيه اريال مزيونه الصراحة. المهم شاركت معكم هذا الفيديو، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. السلام عليكم سيدي مديري فينينو إيري فينينو دي خرين المغرب بارين المغرب. تحياتي الجميع المتتبعينينو مخرجين مليح شيت ان شاء الله تيري ماقاشكم مليح ان شاء الله. كيكم تشافيجن فيديو زيكا صوراتها الصراحة، نتمنى ان شاء الله داكم يعجب فيديو. هي نهار الخميس نيل الناض لوخات كاس مونتاج نهار هاد الجمعة ناس الساعة نهار اقدني. المهم شافي غدا كيكم شوية تسا شوية تسا شوية تسانيتي بحال دائما. دابا انا الجبلية دابا رجعت طنجاويه في هاد السيمانة. سيت ما كنت قادرة كي كنتي تشاخص وهذا كي كنت شي حاجة الاجواء ذاني كصبرتا تبارك الله. تيري الخميسي تيري عما حيت معروف السوق نجباله ذانيتي تيري عما. المهم كصبرتا معروف نحن صوت شي بلاستيك هاد العائلة هنا شي حوايج بلاستيك صوت سي مش شحال ما صيدنا مع ذي قيمة سي والله. يا شارك هذا كيفكم ما قديني كالثمن تقريبا كيف كيف من حسيمه مدنيتي وفيها تقريبا كيف كيف الثمن. ايوا يا راكم شويتي اللقطة سا شويتي الساح ما تفو وتكتي حد ضروري تكسي شي حد، ولكن من داك سندانيتي سبحان وذا مقانشي وذا يتواشيني خثين غام فين اقدم من داك سند سبحان دانيتي والله سيكما. ايوا صافي سوا داك كيكون بقى معروف وني السنة مكانه معروف ذيني رباري ذيني الحوايج بولاي ذيني الحوايج قد دخلان السوق نكسبراتا من حيت يتجاز ما يتجا الخوضه قديني تبارك الله كلشي الحوايج غير الحوايج نربحها تبارك الله. من خصنا قداك كي خصني تعاود قدينه هاكي اللي كنت غير يجي كي اللي خوص ديس يجي لاصقاي. قلتلكم البنات هذا السوق د كاساباراطا الدخلة فين كتكون الخضرة، فين كتكون داكشي د جباله الخضرة، حيت الخميس كيكون جباله راه معروف السوق ديال الخميس كاساباراطا كيكونوا تما الجباله. شاركت معكم شويش من هنايا شويش من هنايا شويش من هنايا شاركت معكم لقطات. ايوا صافي كنا ماشيين نتسخروا من تما. ايوا تسخرنا ودوست على الجهة فين كيكونوا جباله عندهم تما الجبن، عندهم تما بيطات، عندهم تما البغرير. هي هذه ريفيه، هذه لا جهة اخرى، جهة فين كيكون ولا هذه لا هي هذه مخبزه الروبيو، هي ريفيه واقيلا من بني بوعياش ولا من هي. المهم تحياتي، كنت كنتسخر من عندها ملي كنت هنايا في طنجه. وعندك كلشي الصراحة، الخبز المقله، بغرير، رزيزه، المهم اي حاجة عندها تما. ها هي الجبنة البنات، الجبن ولكن كيكون في الخميس. ها انتم كتشوفوا كيكون تما الخميس الجبن. ايوا صافي مشينا، كنت كنفتش على شي حوايج تما. ايوا في الاخر مشيت الجهة اخرى، الجهة فين كيكون السوق. نتوما كتشوفوا السوق راه خاوي بحال حسيمه بحال هنايا البنات، السوق خاوي بحال ما كيكونوش في الشارع. هيدا الشارع كيكون bloqué بالناس، ولكن دابا هنايا ما كيكونوش حيت كيزولوا بحال حسيمه، بحال السوق ديال حسيمه، بحال ما كيخليوش يخرجوا في الشارع. ايوا صافي هما هادو بدعيات انتم كتشوفوا. حنايا كنقولوا بالريفيه ايشوما البازا انتوما. ايوا صافي هو الجهة فين كيكونوا. كنت كنفتش هنايا على شي بلاستيكه. انتما جبرتو مرقاقين بزاف انتما كتشوفوا. ايوا جينا نشريو الخضرة من عند جباله. انتما كتشوفوا الخاس، الجلبان، الليمون والقرع حمراء وشلاضه. شلاضه هي الخس، هما كيقولوا شلاضه. ومهم اي حاجة راه هنايا سويت ما ديري فينينو ناك نتاق وسياده جباله. انا حنصغر كروم، نصغر الوقت نسكسو نلقى شي حاجة نسكسو الكروم. لا خصها زكاغ مقصقرن الجف. المهم غاصن، ولكن قادين كلشي قلماط. الليمون وني ريحتي الليمون يسقسي الناس بشحال الليمون ناس 10 دورو. ولا خسايت لا زكواخ ناس قساي زي ثانيتي قندين تمشوا نشوف كل واحد يقرا مدار راح تصغل الزاكية قال خص يتبع حقا غاي الكرم ذبح حقا غايتين والله حقا دين تشوغا ري ورق شوية نقصبو شوية. المهم غاسن شوية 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 تقسم منه نجبال مخيقه السوق نسل مخيقه. ولكن الصراحة إن سبحان غاسن منيني بلدي تمام غاسن. المهم نسن تو نزيد حيت على بارا نجبال نسن بارا ودي شي زعما الصاغن دمية تعاود نسن لا منيني نسن. قد نماتني مسكينه تقصص لي دا خصيتني تفضل سبحان دا خصيتني. ايوا صافي شركة داكيكم مخساقير شي بالضبط كلشي من تاكا. المهم تشارك داكيكم قناكم من غايت قد هاد الخدمتين وروخا قبل ماني مكة في التليفون اقتك فوز. اي والله اتمنى ان شاء الله داكم عجب الفيديو وثيكم تشاركوا كل نهار. شكرا خدام منكم شكرا بزاف بزاف خيوذاني رحبا داكي طنجة. شكرا العائلينو شكرا كلشي تحياتي نيجن خاتشيني وديك شي ديديكاس زيسا افرنسا يخاتشي اقدينو شي غامد التحية شي ديديكاس. ايوا تحياتي وعلينا تسرنت ان شاء الله تيتسو ربي على خير ان شاء الله. اقدين مريغاكم دنانا صغير النعناع النعناع 5 دورو تويتما اقدين النعناع انسان جباله. ايوا صافي الكروم بحال حسيمه بحال هنايا الثمن نفس الثمن ما جبرتي شي ناقص. الثمن هي هذيك بحال الكروم بحال القرا هايدا كيعمل 10 دراهم في القرا حمراء كتعمل 10 دراهم في الحسيمه كتعمل 10 دراهم هنايا بحال خوتي والله. بالنسبة للخضره نفس الثمن يقولوا راه الحسيمه راه غالية وداكشي انا جبرت نفس الثمن وما عرفاش. بطاطا هايداك 6 دراهم 7 دراهم بحال الحسيمه بحال هنا بحال طنجه. المهم قلت لكم شنو كاين جبرت نفس الثمن. ايوا صافي المهم بقاو معايا حتى لاخر الفيديو. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. dédicace من هنايا من طنجه حتى لفرنسا لخالتي والله يجيبك على خير ان شاء الله يا ربي. الله يجيبك على خير الله يوصل الجميع اللي ماجين ان شاء الله الله يوصلهم على خير ان شاء الله اللي ماجين في الطريق واللي وصلوا بصحتكم على السلامة ديالكم هو الاول بعدا وبصحتكم تساراو مع راسكم مشيو للبحوره. راه الحرارة خوتي في هاد الايام والله الا الحرارة بزاف بزاف بزاف. اي والله يبرد علينا وصافي. كيقولوا راه الحسيمه كاينه الحرارة اكثر من هنايا من طنجه. الله يبرد علينا ويبرد عليكم على جميع المسلمين ان شاء الله يا ربي الحبيب. وبقى معايا حتى لاخر الفيديو ما تمشيو فين فيديو راه غير صغير وصافي. بسلام عليكم وشكرا لكم بزاف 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 على الدعم ديالكم وتحياتي لكم جميع المغاربة جميع الامة الاسلامية. وبسلام عليكم تهلاو في راسكم.